دروك قلت لماما، قلت لها عندك هاد l'hôtel شحال شباب، هاد le gris اللي راكم تشوفوا فيه هنا، فيه des fleurs rouges et tout. ايوا. هذا قندال. كنت واقفة هنا. خبط راسي، خبط راسي. قالت لي زعما شوفوا قداش. شوف المساحة. مساحة تاع صغيره، شوفوا واش دايرين فيه. هيا روحي. هذا طرولي، غير طرولي انا طالع. ماما ملي جينا راهي تحوس على ماعين، وين تلقاهم وين تلقاهم وين تلقاهم، وين لقات راني مكملتها في les trottoirs، parce que الحانوت اللي تدخل له تقعد فيه 100 ans.